كي قارو يقولوا يكالمي les nerfs. غير القحاب اللي يتكيفوا. شكون بنتي؟ شكون؟ طلقت يا البنات، طلقت. واش تسحقي؟ نغسل. يا إما كان يخسر فيا بواحد الخزرة ريوك في فمي من قوة الخوف، حاشاكم بالتحدي. عرفت راكم جادين يا نسا. ما ديروليش ال politique في الحمام. على بالكم واش الفرق بيناتكم عند الرجال؟ والو. انتي باشي وانتي décapotable. ما تمسيش بالعين. عم بالك تخلعني بشعيرات لحيتك. واش قاد؟ انا عيشه، انا خمجه عيشه بنت الامام بن علي بن عمر.